السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد معايا. اليوم حبيت نوريكم واحد الوصفة اللي هي وقاية من فيروس كورونا، من الوقاية من الزكام، يعني بصفة عامة. هي وصفة مليحة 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 كتير كتير. هي مش معالجة، هي وقاية. يعني اللي مريض ما عندها ما تعمل له، هي وقاية، الوقاية فقط. عندنا التين مجفف، وعندنا الثوم مقطع رقيق، تنجمي تقطعيه رقيق، تنجمي ترحيه كما تحبي. عندنا الزعتر يكون يابس ولا اخضر ما يهمش، غير كيف. عندنا زيت زيتون، من احسن يكون زيت زيتون طبيعي 100%. نبداو. كل حبه تين مجفف تفتحيها، بعد اللي تفتحيها تبداي لحظه، تبداي تعمريها بالثوم اللي رحيتيه. تحطيش كميه كبيره، غير كميه قليله برك، لان الثوم راه حار كتير. ايوا، وتحطي كذلك شويه برك تاع زعتر. كما قلت لك الزعتر راه كمان مفيد للامراض الصدريه، راه مفيد كتير. تغلقي عليها، تغلقي على الحبه كيما هكا، تغلقي عليها. هذه وصفه جد فعاله. تحطي على جهه، تعاودي ثاني تكملين. نعمل معاكم 3 حبات يكفي. تحطي كذلك هيك. الثوم لازم ترحيه، احسن انا قطعته، لازم ترحيه، من الاحسن انك ترحيه. شويه زعتر كذلك، غير شويه، وتغلقي كذلك. وتحطي ثاني بجيه. نزيد الحبه الثالثه باش تشوفوا طريقه مليح. تحطي شويه ثوم كما نعرفوا. الثوم راه مضاد حيوي. زيت زيتونه ما نحكي لكمش على المنافع تاعها، والزعتر كذلك، الزعتر اللي هو منافع تاعو لا تعد ولا تحصى. نغلقوا ثاني الحبه الثالثه. وشد تعملي، انا ما عنديش بقال، مانيش مجهزه اليوم بقال. تحطي في بقال، نوخر هذا بجيه، تحطي في بقال، تحطي التين المجفف اللي عمرتيه اللي حشيتيه وتكوني غلقتيهم. تحطي عليهم شويه، هيا دروك نحطوا عليهم الزيت زيتونه اللي قلنا. نحطوا زيت زيتونه، نقعوهم في الزيت زيتونه، لازم تنقعيهم جيد، تحطيهم في بقال وتغلقي عليهم. قلت لكم انا اليوم مانيش موجده بقال، راني حطيتهم غير هنايا في الصحن. تحطيهم في بقال، تغلقي عليهم، ما يهمش مده 15 يوم، مده 20 يوم. وكل مره كل يوم تاكلي حبتين مع الصباح، يعني بعد اللي تعملي الافطار تاعك تاكلي حبتين.